فيلمنا بيبدأ بدب باندا اسمه بو بيكون عايش في وادي السلام، وبنعرف انه نفسه يكون زي المحاربين الخمسة اللي بيحموا الوادي من الأشرار، وبنشوفه وهو بيساعد باباه في مطعم النودلز بتاعه، ومهمته بتكون تقديم الطلبات للزباين. وبنشوف بينج والد بو اللي بيقول له انه مبسوط جدا منه، وانه هيعرفه المكون السري للنودلز لما يكبر شوية، لكن بو ما بيكونش مهتم انه يعرف لانه نفسه يكون محارب كونغ فو. وفي مكان تاني بنشوف المعلم شيفو وهو بيدرب المحاربين الخمسة وبيديلهم نصايح علشان يطوروا من قدراتهم. وبعدها بيروح المعلم شيفو يقابل المعلم الحكيم ومكتشف الكونغ فو اوجواي، وبيقول المعلم اوجواي لشيفو انه شاف رؤية برجوع الوحش تايلونج للوادي تاني، لكن شيفو بيقول له انه ده مستحيل يحصل لان تايلونج محبوس في اقوى سجن في الصين. ومع ذلك بيطلب المعلم شيفو من المساعد بتاعه زينج انه يروح للسجن ده ويطلب منهم تجديد الحراسة على تايلونج. وبيقول شيفو للمعلم اوجواي ان تايلونج لو رجع للوادي تاني هيدمرهم كلهم، فبيقول له اوجواي ان هم هيلجأوا لاستخدام مخطوطة التنين، واللي هيقدر يستخدم المخطوطة دي محارب قوي جدا لانه هيكون التنين المقاتل ومفيش اي حد هيقدر يقف في طريقه. اما عند بو اللي بيقدم وجبات للزباين بيشوف منشور للمعلم اوجواي عن اقامة حفل لاختيار التنين المقاتل، فبيفرح بو وبيطلب بينج من ابن بو انه ياخد عربية النودلز معاه لان كل سكان الوادي هيكونوا هناك. اما في قصر المعلم اوجواي بنشوف سكان الوادي وهم بيحتفلوا قبل ما يتم اختيار التنين المقاتل. اما بو بيحاول يطلع القصر بعربية النودلز لكن للاسف ما بيلحقش يدخل والباب بيقفل. اما في الاحتفال فبيستعرض المحاربين الخمسة مهاراتهم قدام المعلم اوجواي اللي بيبقى حاسس بوجود التنين المقاتل في المكان، فبيقرر يختار واحد من المحاربين الخمسة. اما عند بو فبعد محاولات كتير بيوصل لمكان مفرقعات فبيلفها حوالين كرسي وبيطيره بعيد وبتدخله جوه القصر، وبيقع وسط المحاربين الخمسة لكنه بيتفاجئ بالمعلم اوجواي اللي بيختاره علشان يكون التنين المقاتل. وبينصدم المعلم شيفو اللي بيقول للمعلم اوجواي ان اكيد الباندا ده مش التنين المقاتل وانه وقع عليهم بالصدفة من السماء، لكن المعلم اوجواي بيقول له ان مفيش حاجة اسمها صدفة وبيسيبه ويمشي. اما المعلم شيفو اللي بيكون متضايق بيفكر في طريقة علشان يتخلص من بو. اما المساعد زينج بيكون وصل للسجن اللي محبوس فيه تايلونج، وبيقابل مدير السجن اللي بيقول له ان تايلونج مستحيل يقدر يهرب من هنا لان السجن فيه 1000 حارس يقدروا يمنعوا تايلونج من الهروب. وبياخدوا مدير السجن علشان يوري له تايلونج اللي بيكون مقيد بطريقة محكمة جدا ما يقدرش يهرب منها. وبيستفز مدير السجن تايلونج وبيقول له ان المعلم اوجواي بدأ مراسم اختيار التنين المقاتل، وبيسيبه وبيمشي. وفي الوقت ده بتقع ريشة من زينج قدام تايلونج. اما عند بو بيدخل القصر وبيكون مبهور جدا بكل الحاجات اللي فيه، وبيشوف الفازة الاسطورية اللي محبوس فيها روح 1000 محارب، لكنه بيتوتر لما بيشوف المعلم شيفو فبيوقع الفازة وبتنكسر. فبيتضايق المعلم شيفو وبيقول له انه اكيد مش التنين المقاتل، وانه مش هيكون التنين المقاتل الا ما ياخد مخطوطة التنين، وده مش هيحصل لانه باندا ثمين وما يعرفش اي حاجة عن الكونغ فو. وبيقرب المعلم شيفو من بو وبيمسك صباعه، فبيخاف بو جدا لان الحركة دي اسمها اصبع ووشي وممكن تقتله وتدمر القصر كله. وبيهدد المعلم شيفو بو وبيقول له انه لو ما سمعش كلامه هيقتله. وبياخد المعلم شيفو بو وبيروحوا المكان تدريب المحاربين الخمسة واللي بيكون اسمهم تايجرس وفايبر ومانكي وماندس والطائر كريم. ولما بيحاول بو يتدرب بيفشل وبيقع في المكان اللي بيتدرب فيه المحاربين الخمسة، فبيحاول بو تاني لكنه بيفشل وبينحرق بالنار. وبعدها بنشوف المحاربين الخمسة وهم متضايقين جدا لان المعلم اوجواي ما اختارش واحد منهم، وبنشوفهم وهم بيتريقوا على بو لانه سمين، فبيسمعهم بو بيتضايق جدا. فبيرجع بو للقصر وبتروح له تايجرست وبتقول له انه مكانه مش هنا وانه عار على الكونغ فو، وبتقول له يمشي من هنا. فبيحزن بو جدا وبيروح يقعد عند شجرة الحكمة لوحده. وبيروح له وقتها المعلم اوجواي وبيسأله عن سبب حزنه، فبيقول له بو انه المحاربين الخمسة بيكرهوه لانه ما يعرفش اي حاجة عن الكونغ فو، انه عمره ما هيكون التنين المقاتل. فبيقول له المعلم اوجواي اننا ما نقدرش نغير الماضي ولا المستقبل، لكننا نقدر نتحكم في الحاضر ومن خلاله المستقبل هيتغير. اما عند تايلونج بيقدر يحرر نفسه باستخدام الريشة اللي وقعت من زينج. فبينصدم مدير السجن وزينج اللي بيكون عايز يروح بسرعة للمعلم شيفو علشان يعرف كل اللي حصل، لكن مدير السجن بيمنعه. وبيبدأوا الحراس يهاجموا تايلونج لكنه بيواجههم كلهم وبيقدر يدمر السجن وبيقتل كل الحراس. وبيمسك زينج وبيقول له انه يروح يعرف المعلم شيفو ان التنين المقاتل الحقيقي راجع للوادي تاني. وتاني يوم بيبدأ المعلم شيفو والمحاربين الخمسة يدربوا بو على القتال، وبيبدأ كل واحد فيهم يقاتل بو علشان ييأس ويمشي من القصر لكنه ما بييأسش. وبعدها بيروح منتس علشان يعالج بو بالإبر الصينية. وفي الوقت ده بتدخل عليهم تايجرس اللي بتحكي لهم اكتر عن تايلونج علشان تخوف بو علشان يمشي من القصر، وبتقول لهم ان زمان المعلم شيفو شاف تايلونج واخده ورباه وعلمه كل اساسيات الكونغ فو، لكنه لما كبر والمعلم اوجواي شافه رفض يديله مخطوطة التنين. ووقتها غضب تايلونج جدا ودمر الوادي، وكان عايز ياخد مخطوطة التنين بالقوة. وبدأ المعلم شيفو ان هو يهاجمه لكنه ما قدرش، فاستخدم المعلم اوجواي
أجواي كل قوته وقدروا يتصدوا له وحبسه. وبتقول تايجرس لبو ان هو الامل الوحيد للمعلم شيفو علشان يصلح الغلطة اللي عملها. وفي الوقت ده بيوصل زنج للقصر وبيقول للمعلم شيفو عن كل اللي حصل. فبيروح المعلم شيفو يقول للمعلم أجواي ان تاي لونج هرب من السجن. فبيطمنه المعلم أجواي وبيقول له ان التنين المقاتل هيقدر يواجهه. فبيتعصب المعلم شيفو وبيقول له ان بو مش التنين المقاتل وان هو مجرد باندا سمين وقع عليهم بالصدفة. فبيقول له أجواي ان مفيش حاجة اسمها صدفة، وبيقول له ان بو هيقدر يواجه تاي لونج لو هو دربه ووثق فيه. وبيدي المعلم أجواي عصاية الحكمة بتاعته للمعلم شيفو وبيبدأ يتلاشى. وبيحزن وقتها المعلم شيفو وبيروح لبو والمحاربين الخمسة وبيقول لهم ان المعلم أجواي مات. وبيقول لهم ان تاي لونج هرب من السجن ومحدش هيقدر يتصدى له الا التنين المقاتل واللي هو بو. فبتعترض تايجرس على كلام المعلم شيفو وبتقول ان هم يواجهوا تاي لونج لوحدهم، لكن المعلم شيفو بيرفض وبيقول لهم ان مفيش حد هيواجه تاي لونج غير بو. فبيخاف بو جدا وبيهرب من القصر، لكن المعلم شيفو بيمنعه وبيقول له ان التنين المقاتل لازم يواجه مش يهرب. فبيقول له بو ان هو مش التنين المقاتل وان هو مجرد باندا سمين. اما عند المحاربين الخمسة فبيخرجوا من القصر علشان يروحوا يواجهوا تاي لونج. وتاني يوم بياخد المعلم شيفو بو وبيطلعوا فوق جبل وبيقول له ان الجبل ده المعلم أجواي اكتشف فيه الكونغ فو. بيبدأ المعلم شيفو يدرب بو لكنه بيمنعه من الاكل. وبعد مدة طويلة من التدريب بتتحسن مهارات بو في القتال وبيتعلم اساسيات الكونغ فو. اما عند المحاربين الخمسة فبيوصلوا لمكان تاي لونج وبيبدأوا يحاربوه علشان ما يوصلش للوادي. وبعد معركة طويلة جدا بين تاي لونج والمحاربين الخمسة بيقدر تاي لونج انه يهزمهم. اما عند المعلم شيفو بو اللي بيكونوا ماشيين وفرحانين لان بو اتعلم كل اساسيات الكونغ فو، بينصدموا لما بيجي لهم كرين وهو شايل باقي المحاربين الخمسة اللي ما بيكونوش قادرين يتحركوا بعد المعركة اللي مع تاي لونج. بيعرف منهم انه تاي لونج بقى اقوى واسرع في القتال. فبيقول لهم المعلم شيفو ان التنين المقاتل هو الوحيد اللي هيقدر يتصدى لتاي لونج. فبيقرر وقتها المعلم شيفو انه يديله مخطوطة التنين علشان تمده بالقوة، والقوة دي هتقدر تخليه يتصدى لتاي لونج. واول ما بيفتح بو المخطوطة بيصرخ بصوت عالي وبيقول له المعلم شيفو ان المخطوطة فاضية. فبيتضايق المعلم شيفو لانه ما بيكونش فاهم اصل أجواي من المخطوطة الفاضية دي. وبيطلب المعلم شيفو من بو هو وباقي المحاربين ان هم يجمعوا كل سكان الوادي ويخرجوهم منه، وبيقول لهم انه هيفضل هنا علشان يواجه تاي لونج. وفعلا بيروح بو هو والمحاربين الخمسة علشان يخرجوا السكان من الوادي. وبنشوف وقتها بو هو حزين لانه ما قدرش يكون التنين المقاتل. فبيحاول بابا يواسيه وبيقرر يقول له عن المكون السري للنودلز. فبيقول له ان المكون السري هو النودلز نفسها من غير اي اضافات. فبيستغرب بو من كلام بابا وبيفتح مخطوطة التنين وبيفهم الهدف منها، وهي انه يثق في نفسه وقدرته على انه يحقق كل اللي بيحلم بيه. وفي الوقت ده بيوصل تاي لونج للقصر وبيواجه المعلم شيفو وبيضربه وبيلومه لانه سبب في انه يقضي المده دي كلها في السجن، وان ده كله حصل لانه ما وثقش فيه. وبيبدا تاي لونج يهاجم المعلم شيفو وبيقول له انه فضل طول عمره يتدرب علشان يكون فخور بيه، لكنه في النهايه تخلى عنه لما المعلم أجواي رفض يديله المخطوطه. وبعد معركه طويله بين تاي لونج والمعلم شيفو بيعتذر له المعلم شيفو انه خلاه يكون وحش. وقبل ما بيقضي تاي لونج على المعلم شيفو بيجي بو على اخر لحظه وبيقول له انه هو التنين المقاتل. فبيتريق عليه تاي لونج، لكن اول ما بو بيوريه المخطوطه بيبدا يهجم عليه وبيضربه. وبيفضلوا هما الاتنين يهاجموا بعض لحد ما بيخرجوا من الوادي، وبتقع المخطوطه من بو وبيبدا يغطيها بالاطباق وبيلخبطهم مع بعض علشان تاي لونج ما يعرفش يجيبها. وبيفضل تاي لونج يهاجم بو علشان ياخد منه المخطوطه، وبيخبطوا خبطه قويه لدرجه انه بيوقعه في الارض وبيدمرها. وبيقدر تاي لونج ياخد من بو المخطوطه لكنه بينصدم لما بيلاقيها فاضيه. فبيقول لبو ان مفيش اي طريقه تخليه التنين المقاتل، وانه المفروض يثق في نفسه وقدراته وقتها يحقق كل اللي بيتمناه. فبيتعصب تاي لونج اللي بيبدا يضرب بو لكنه ما بيتاثرش بضرباته. فبيبدا بو يدافع عن نفسه وبيهاجمه هو كمان وبيطبق عليه كل الحركات اللي اتعلمها. ووقتها بيمسك بو صباعه علشان يقدر يقتله بحركه اصبع ووشي، وبيقول له ان هو التنين المقاتل. ووقتها بينفذ بو الحركه وبيقضي على تاي لونج. ووقتها بيرجع سكان الوادي وهم فرحانين جدا لان التنين المقاتل قدر يهزم تاي لونج وانقذ الوادي من الدمار. وبعدها بيرجع بو للمعلم شيفو علشان يطمن عليه وبيقول له انه قدر يهزم تاي لونج. ووقتها بيفرح المعلم شيفو لانه قدر يحقق المستحيل زي ما قال المعلم أجواي. واخيرا بيقدر بو انه يثبت لنفسه وكل سكان الوادي ان هو التنين المقاتل. وبكده يكون خلص فيلمنا النهارده. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب لو عجبكم الفيديو، وتقولوا لنا رايكم في التعليقات. سلام.